تدري شنو أغبى شي ممكن تسويه؟ شنو؟ إنك تدور شي المفروض يبقى ضايع. يا أخوي إيش قاعد تقول أنت؟ الكنز الناس تكلموا عنه سنين، بس المدور ما حد رجع منه ولا.
درجات مئوية. أما الجزر الشمالية واربو وبيان قيلته فالأضمة 13 وصورة 7 درجات مئوية. والجزر الجنوبية زارو وكبر وأم مرادي 15 للأضمة والصورة 8 درجات مئوية. حدث البحر خفيف الموج خلال 24 ساعة القادمة. الشروق الساعة 6:35. الساعة القادمة.
بدقيقة غرق الطفل في الحمام والماء ما كان مفتوح. كلهم دخلوا لكن فقط واحد قد خرج. الشرطة وصلت بعد 7 دقائق لكن وجهه كان متقلب. الرجل الوحيد الذي خرج كان يضحك. إذا كنت تسمع هذا الصوت فالباب أصبح خلفك. نايف، تدري كل اللي تشوفه وكل اللي تسمعه ممكن صدق، بعضها أنا وبعضها أنت وبعضها هو موجود أصلا. دير بالك، يمكن آخر شي تشوفه أكون أنا، وخليك واعي بعد الأبواب اللي تفتحها ما تتذكر.